صباح الخير عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كما كتشوفوا معنا حنا مازال في قلعه سراغنه، كنتسناو في الزيت يطحن. بتنا هنايا تبارك الله عليهم، دبروا لنا على local وكل شيء. كيف تجي الاستاذ؟ اهلا وسهلا بالاحبه الكرام. اولا وقبل كل شيء نقبلوا هذا الخير، هذه البركة ديال الله سبحانه وتعالى اللي جاد على هاد الامة العظيمه، ما كيبخلش علينا بالكرم ديالو. وحنا صبحنا بخير وعلى خير في واحد الجو اللي هو رائع، واللي عنده شي دغل في الجسم ديالو ولا شي حاجة يجي لهاد المنطقة يزورها، يدوز فيها يومين ولا 3 ايام الاستنشاق وديال هاد الهواء اللي كيتبادل به هاد الجهاز التنفسي مع هاد المعطى وهاد الشيء ديال الاغراس وديال الاشجار. تبارك الله والحمد لله، وكنشكروه على هاد الخير هذا. وحنا معكم وانتم معنا باش نستافدوا من بعضياتنا، وتبارك الله عليكم. يلا صباحكم مبروك، نتلاقاو ان شاء الله ملي طحنا الزيت ونعرفوا شحال خرجنا من مترو.